السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. حلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية. النادي الأهلي يحقق الفوز على المقاولين العرب بركلات الترجيح بعد التعادل الإيجابي 1-1 أثناء المباراة، ليصعد الأهلي إلى نصف نهائي كأس مصر لمواجهة سموحة. بيراميدز يفوز على البنك الأهلي بنتيجة 1-0 ويصعد إلى الدور نصف النهائي لمواجهة الزمالك. كولر عقب مباراة المقاولين العرب: الأهم في مباريات الكأس هو تحقيق التأهل للدور التالي. حققنا التأهل بصعوبة وهو الأمر الذي أبلغت به اللاعبين في محاضرة المباراة، وطلبتهم باللعب من أجل الفوز دون تسرع أو تهور، وطلبتهم بالهدوء حتى لو تأخر المكسب. اللاعبين حققوا الهدف وهو التأهل حتى لو كان ذلك بركلات الترجيح. أصبنا التسرع في أوقات كثيرة من اللقاء، حدثت فوضى داخل الملعب من تمريرات خاطئة وقرارات غير صحيحة، وحاولنا اللعب بطريقتنا لكن المقاولون أغلق علينا المساحات ولعب بطريقة جيدة، والمنافس صعب علينا الأمور وجرنا لركلات الترجيح وقام بغلق كل المساحات في نصف الملعب. وقمت بعمل تغييرات عديدة في التشكيل الأساسي حتى لا يصاب اللاعبين بالإجهاد، لأننا مقبلين على كم كبير من المباريات في الفترة القادمة، وأدفع بالكثير من اللاعبين حتى يصبح الجميع جاهز لخوض المباريات. لدينا العديد من اللاعبين العائدين من الإصابات ونحاول إكسابهم فورمة المباريات، وعندما يحصل اللاعب على فترة راحة تمتد لأربع أسابيع يعود لمستواه بعد وقت ليس بالقصير وليس فور العودة للمباريات. لم أدفع بأكرم توفيق حتى لا يتأثر من كثرة المباريات. اللاعب عاد من إصابة طويلة وخاض معنا مباراة السوبر وانضم بعدها للمنتخب، لذا قمت بإراحته حتى لا تحدث له أي إصابات عضلية، خاصة بعد عودته الوشيكة من إصابة بالرباط الصليبي، وسيتواجد في المباراة القادمة بشكل طبيعي. أهدرنا العديد من الفرص السهلة وهو ما جعل اللقاء أكثر صعوبة مع مرور الوقت. وكهربا يتواجد معنا في التدريبات، ومعلوماتي أن مشكلته لم يتم حلها بشكل كامل حتى الآن. لا نتعاقد مع لاعبين لمجرد كمالة العدد، لابد أن يكون اللاعب الذي سيأتي إلى الفريق أفضل من المتواجدين حاليا ويستطيع عمل إضافة لنا. وعن انتقاد الصحفيين قال كولر: في المباراة المقبلة سوف أتصل بالصحفيين لأسألهم عن التشكيل الذي وضعته هل هو صحيح أم خاطئ، لأن هذا أمر هزلي. أنا أحكم على اللاعبين من واقع التدريبات لأني أشاهدهم يوميا، على عكس المتابعين أو الصحفيين، هم لا يعرفون ما يدور في التدريبات. ومثالا على ذلك الكثير كان يرى أن كريم فؤاد لا يلعب سوى في مركز الظهير الأيمن، والآن أيقنوا أنه يجيد اللعب في مراكز أخرى. ولدينا أيضا الكثير من اللاعبين الذي يمكنهم اللعب في أكثر من مركز. العين الإماراتي ينفي تقديمه عرض للنادي الأهلي لضم اللاعب المالي أليو ديانج خلال الانتقالات الشتوية. بيراميدز يشترط على الأهلي الحصول على خدمات محمد شريف مقابل انتقال أسامة جلال إلى الأهلي. فرج عامر رئيس نادي سموحة ينفي التواصل مع الكابتن محمود الخطيب لضم بعض اللاعبين من النادي الأهلي خلال انتقالات يناير. في كأس العالم، ألمانيا تتعادل مع إسبانيا 1-1 بشق الأنفس، وتبقي على حظوظها في التأهل إلى دور الستاشر بعد فوز كوستاريكا على اليابان بنتيجة 1-0. ومنتخب أسود الأطلسي في صدارة المجموعة بأربع نقاط بالتساوي مع منتخب كرواتيا بعد الفوز على بلجيكا بهدفين. جوسوالدو فيريرا يعود إلى القاهرة ليقود تدريبات الزمالك. فيريرا يرحب بخروج سيف فاروق جعفر على سبيل الإعارة خلال انتقالات يناير للحصول على فرصة المشاركة واكتساب خبرات بشكل أكبر. الزمالك يقرر قطع إعارة محمود شبانة من سموحة وعودته للفريق تعويضا لغياب محمود الونش. أمير مرتضى منصور: كهربا مهدد بعقوبة إضافية ل6 شهور والأهلي أكثر المتضررين. والحكم صادر ضد كهربا وضد النادي البرتغالي بطريقة مباشرة وضد النادي الأهلي بطريقة غير مباشرة. الأهلي أكثر المتضررين لأن اللاعب حاليا بين صفوفه، والزمالك كسب القضية في الفيفا وفي المحكمة الرياضية. فترة الإيقاف ستنتهي في شهر يناير المقبل، وفيفا سيتواصل مع الزمالك لكي يعرف إذا كان اللاعب سدد الغرامة أم لا، وبالتالي اللاعب لو لم يسدد الغرامة الاتحاد الدولي سيصدر عقوبة إضافية واردة لمدة 6 أشهر أو أكثر. وكل يوم يمر دون دفع الغرامة قيمة الغرامة تزداد بسبب ارتفاع سعر الدولار، ولا يوجد لدينا مشكلة مع أي شخص. نتمنى لو اللاعب لديه نية لتسديد الغرامة ولا توجد لدينا مشكلة. أما عن إصابات الزمالك فمحمود عبد الرازق شيكابالا إصابته تحتاج إلى راحة تامة وسيدخل مع الفريق في التدريبات خلال اليومين المقبلين.
ومحمد عبد الشافي سيعود من الإصابة خلال أسبوع أو 10 أيام، ومحمود الونش سافر إلى الإمارات وسيخوض فترة تأهيل لمدة أسبوعين أو 3 أسابيع في مركز متخصص تابع للفيفا. ونبيل عماد دونجا نزل الملعب وغدا سيخوض التدريبات الجماعية مع الفريق، ونعمل على عودة محمد عبد الغني. وإبراهيم نضاي سيدخل في تدريبات الزمالك، وأحمد فتوح جاهز للدخول في التدريبات الجماعية. مصطفى فتحي يغيب عن مباراة الزمالك وبيراميدز في نصف نهائي كأس مصر بعد طرده في مباراة البنك الأهلي. مشجعون قطريون يرفعون صور مسعود أوزيل في المدرجات دعما للاعب وردا على لاعبي ألمانيا. محمد أبو تريكة في استوديو بين سبورت الخاص بمباراة أسبانيا وألمانيا. أكثر منتخب مكروه في كأس العالم حاليا هو المنتخب الألماني. عدل القيعي: أنا عايز أسأل سؤال، اللي بيقولوا الأهلي بيخسر بطولات وهو مستقر والزمالك بيحقق بطولات وهو مش مستقر، هو مين أصلا اللي مستقر، الأهلي ولا الزمالك؟ الزمالك أصلا مش محتاج مجلس إدارة لأن المؤسسات بتعمل له كل حاجة ومش بتخليه محتاج حاجة، عكس الأهلي اللي بيقفوا قدامه بيعرقلوا مسيرته. أحمد شوبير: اللي هيبني استاد الأهلي بنسبة تتخطى 90% شركة وطنية كبيرة، والاستاد سيكون على الطراز الإنجليزي، وده اللي استقرت عليه شركة الإنشاءات، وأخدت 5 تصميمات كبيرة من شركات ضخمة جدا في مجال بناء الاستادات، وهيبقى حدث كبير جدا وعظيم. المصري محمود أبو الرجال حكما مساعد في مباراة قطر وهولندا بالجولة الثالثة لكأس العالم في أول ظهور له. أحمد حسام ميدو: حزين جدا من الحملة الساخرة من يوسف أوباما، هذه الحملة دمرت اللاعب نفسيا، وللأسف هذا يحدث من جمهور الزمالك. حازم إمام عضو مجلس اتحاد الكورة: كارلوس كيروش مدرب كبير، ولكن ليس لأنه هاجم اتحاد الكورة بعد رحيله أن نخرج لنهاجمه نحن أيضا. كيروش تولى تدريب منتخب مصر في وقت مباريات رسمية كثيرة ومتتالية. انتهت أخبارنا. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زرار الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ادعم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله.